Down to the rhythm, down to the rhythm. بسم الله واللهم صل على سيدنا محمد رسول الله. السلام عليكم متتابعين المخلصين، تنتمنى تكونوا باحسن الاحوال. اليوم غنشارك معكم طريقتي في طرقاد الحامض المصير. غنحتاجوا البنات شي قرعه ديال الدجاج، من الاحسن يكون دجاج تكون مغسوله مزيان ومعقمه، نخو عليها ما طيب او لا ما سخون والخل او لا، مهم اي طريقه، مهم غير تكون نقيه مزيان. ومن الاحسن تخوي عليها ما طيب باش الا كانت شي حاجه شي بكتيريا ولا شي فطر ولا شي حاجه يكون محيد، تكون نقيه معقمه. كنحتاجو زيت ديال المائده، وكنحتاجو الملحه والحامض المصير كنكونوا غسلناه من قبل ودرناه يتسقطر. من بعد كنشفوه بحال هكا بشي سربيته اللي تكون نقيه حتى هي. وغنحتاجو الفيلم اليمونتير باش كنسدو القرعه ديال الدجاج. على بركه الله كنشدو الحامضه هكا مصيره وكنحلوها بحال هكا على 4 هكا، كنشقوها بحال هكا، ها هي على 4. وهنا غندخلو الملح، هنا هكا نشدو الملحه بحال هكا، كنديروها من هاد الجهه اللي حلينا والجهه الاخرى بهاد الطريقه، وكنحطوها في القرعه. نديرو تاني حامضه اخرى، ها هي كتحلوها من هنا الفوق، ماشي على هاد البلاصه فين كاينه النباته، وكتحلوها بحال هكا بالطريقه على 4. كتشدوا الملحه كديروا فيها هاد البلاصه هادي في هاد الجهه، وفي الجهه الاخرى ديروا فيها الملحه وتحطوها تاني. كنحاولوا كنديروا وحده نحاولوا هذاك الفراغ ما نخليوهش هكا. بسم الله، ها انتم البنات بحال هكا. نديرو تاني حدا اختها. كاينين وحدين حليتهم باش ما نطولش عليكم. هكا في هذا الشق اللي حلينا الاول، من بعد تاني بحال هكا. ما حدنا كنعمرو في القرعه تنحاولوا نضغطوا عليها نزاحموا هذا الحامض. المهم انا هذه هي الكونتيتي دابا اللي عندي، ها هي بحال هكا. هذه محلوله، هي حليتها قبل. طريقه سهله، نحاولوا نضغطوا بحال هكا، نضغطوا بحال هكا على القرعه. هاد الطريقه البنات زوينه، حيت كاين شي وحدين كيديروا الماء، هذاك الماء كيخلي الحامض يولوا فيه الفطريات، او كيولي كيهرى، ما كيبقاش مزيان. هاد الطريقه كترقديه، هاد الملحه كتخرج ديك العصاره اللي فيه، هي اللي كتبقى محافظه عليه، وكتخليه يكون يوجد بسرعه، وكتحافظ عليه ما كينوضوا فيه لا فطريات لا والو. طريقه زوينه وناجحه 100%. تنحاولوا نضغطوا بحال هكا بما قدينا باش نحيدوا داك الفراغ. كيبقى مده طويله البنات، كتبقاو تستعملوه مده طويله، ما تخافوا منه لا يخسر لا والو، على طول العام كيبقى على طول السنه. هذه هي، بقيتو بنادم كيستغل الفرصه باش كياخذوا.
حنا قربنا نساليو. ان شاء الله في قناه ديال نور شانيل 2 غنشارك معكم بزاف ديال الوصفات في الطبخ، وان شاء الله في التجميل، وفي اي حاجه بغيتو. انا غنبقى ديما نشوف لي كومونتير ديالكم باش نشوف اي حاجه ان شاء الله نلقى لكم ليها الحل ان شاء الله باذن الله. بحال هكا كتضغطوا حاولوا تضغطوا بحال هكا. صافي احنا سالينا. كنشدوا شويه ديال الزيت كنخويو بحال هكا بهذه الطريقه على الحامض. كيف ما كنعرفوا ان الزيت كيمنع من تكون الفطريات على اي حاجه كنا ناويين نرقدوها، كنديروها هي للاخر باش تحافظ لينا على الحاجه اللي بغينا نرقدو. صافي كنشدوا لو فيلم اليمونتير بهذه الطريقه هكا، تنحاولوا باش تنغلقوه مزيان به، تيساعد انه باش الهواء ما يدخلش لينا القرعه ويفسد لينا الحامض. صافي وكنسدوه بحال هكايا. هذه طريقه ناجحه 100%. هذاك الحامض كيبقى يطلق في الماء ديالو، هو اللي غيبان لكم غيبدا يطلع الماء ديالو بحال هكايا. صافي تتحصلوا على حامض غزال زوين، حاجه ديال الدار نقيه، تيبقى مده طويله. تنتمنى ان شاء الله طريقتي تنال الاعجاب ديالكم، وما تنساوش تدعموني في القناه ديالي، وتنتمنى لكم نهار سعيد ان شاء الله، بكل ما تمنيتوا ان شاء الله. شكرا بزاف.